حبايبي كل سنة وانتم طيبين بمناسبة عيد الأضحى. تعرفين طبعا عيد الأضحى هو عيد اللحمة. النهاردة عندنا منو بمناسبة عيد الأضحى، وهو العادة المصرية الجميلة بتاعتنا اللي احنا بناكل لحمة مع الفتة. النهاردة هنعمل فتة بطريقتي الخاصة، مش عارف بقى انتوا بتعملوها بأي طريقة، وبرضه بسلق برضه لحمة بطريقتي الخاصة هوريها لكم، وهنشوف طريقة سلق اللحمة ازاي والطريقة اللي بعمل بيها الفتة بتاعتي هنشوفها مع بعض، وهنشوف التفاصيل كلها مع بعضنا النهاردة. يلا بينا. طيب احنا هنبدأ مع بعض خطوة خطوة. أولا أنا بجيب حلة. هنبدأ مع بعض الأول بسلق اللحمة. أنا بجيب حلة بحطها على البوتاجاز مية، وبسيب المية بتغلي اهي زي ما انتم شايفين. أنا عارف إن احنا كلنا بنعرف نسلق لحمة. سلق اللحمة حاجة مش صعبة ولا حاجة، بس احنا معظمنا كتير جدا من المصريين بيعمل ايه؟ بيحب يشوح اللحمة الأول، بعد كده يقوم حاطط عليها المية والبهارات. أنا ما بحبش أشوح اللحمة بصراحة. ليه؟ لأن لما بشوح اللحمة فايدتها بتروح. فالأول بعمل ايه؟ بجيب حلة زي ما انتم شايفين كده، بحط فيها مية بس، بسيبها تغلي. وبصوا بقى المكونات اللي عندي ديت. أنا لو في حاجة من المكونات ديت ناقصة عندي ما بعرفش اعمل شوربه وما بعرفش اشرب شوربه. زي ما انتم شايفين كده، نركز مع بعض. طبعا عيدين 3 بقدونس زي ما انتم شايفين. ورق اللوري ده شيء اكيد منه. اللي هو مرقه اللحمه 3-4 مكعبات حسب الرغبه، حسب ما انتم عايزين. طماطمايه، قرنفل، انا بحب احط قرنفل على الشوربه. فلفل اللي هو الحبايه بحالها ديت، ما بحبش اللي هو المطحون. جنزبيل. هتقول لي جنزبيل؟ جربوا الشوربه سواء في اللحمه او الفراخ او اي طير بتعملوه، قصدي زفر يعني زي ما بنقول عندنا بالمصري. حطوا جنزبيل وشوف هيبقى طعم الشوربه عامل ازاي. ماشي. حبهان مطحون او برضو حبوب يمشي الحال. الكرفس، والكرفس شيء لابد منه في الشوربه. زي ما قلت لكم في عندنا في مصر اللي هو الكرفس العيدان، وفي اللي هو برضه اللي هو بيبقى بحاله دوت راسه كده بتبقى عامله زي القلقاس، برضه في شكل من القلقاس كبير قوي. بصلايه، بصلتين زي ما انتم شايفين، وجزرايه واحده صغيره. ما نكترش من جزر يا جماعه. ليه؟ لان الجزر من النوع اللي بيسكر الشوربه، وانا ما بحبش الشوربه تبقى مسكره. طيب زي ما قلت لكم دي التفاصيل كلها. بحب برضه احط ايه مع الشوربه؟ فص توم، واقوم جاي متك على بايدي كده فاتحه من النص كده، فص توم. ماشي. الحاجات دي كلها بقوم جاي فاتح الحله كده، والميه بتغلي، وبقوم مسقط الكلام ده كله. وانا بنزل الطماطم بعصرها كده يا جماعه في الشرب في الميه اهي. الطماطم بعصرها كده، وبنزل بكل المكونات اللي انا قلت لكم عليها ديت. انا ما بحبش اشوح اللحمه خالص، وبنزل بكل المكونات دي اهي. ده طبعا كيلو 2 كيلو لحمه معانا. 2 كيلو لحمه. ماشي. نزلت بكل المكونات، واقوم جاي نازل باللحمه كلها زي ما انتم شايفين كده اهي. واقوم جاي مقلب كله ببعضه اهو. التوابل اللي انا نزلتها كلها في قلب الميه مع اللحمه، وبسيبها على البوتاجاز من ساعه ونص لساعتين بالكتير. في ناس بتحب اللحمه تبقى مطبوخه قوي، وفي ناس بتحبها بتشد شويه. انا من النوع اللي بحب اللحمه بتشد شويه. اشوفكم تاني بعد ساعه ونص ان شاء الله لما اللحمه تستوي، وبعد كده نخش في تفاصيل الفته مع بعضينا. طيب حبايبي، ورجعنا لكم تاني بعد ما اللحمه اتسلقت معانا وطلعناها من الشوربه اهيت عشان ما تتحرقش. طيب هنخش احنا بقى دلوقتي في هنخش في مرحله الفته. وخلي بالكم قوي من الخطوات اللي معايا ديت عشان الفته تطلع طعمها حلو ويعجبكم. طيب ايه اللي بنحتاجه في الفته؟ ده رغيفين عيش شامي، زي العيش الشامي اللي بنسميه عندنا في مصر. عيش شامي، عيش محمص، اللي يريحكم. بنقطعه
مكعبات كده زي ما انتم شايفين. واحنا بنتكلم حاطين طاسه على البوتاجاز وفيها حته سمنه تسيح. تمام. ايه اللي هنحتاجه تاني؟ ده بالنسبه للعيش بتاع الفته. لسه الطماطم، صلصه الطماطم بتاعت الفته لسه ما عملناهاش. العيش فلفل اسمر، كزبره، وده توم بودره. ده اللي هحتاجه في العيش بتاع الفته. ماشي، ونشوف الخطوات مع بعضنا. طيب حبايبي، احنا استنينا لما السمنه ساحت ونزلنا بالعيش بتاعنا. ليه؟ عشان نحمصه. خلي بالكم الخطوات دي الله يخليكم، عشان والله العظيم هتدينا طبق فته خطير. واوعدكم والله لو عملنا الفته بنفس الخطوات ديت هتسيبوا اللحمه وتاكلوا الفته. خلوا بالكم بقى كده العيش في مرحله التحميص بتاعه بنعمل ايه بقى؟ خلوا بالكم الخطوات ديت. شويه موسكاتو صغيرين جدا مش كتير اهم، بننزل بيهم على العيش. شويه موسكاتو صغيرين جدا. ماشي. بالخطوات اللي انا بعملها ديت انا عندي العيال في البيت والله العظيم بياكلوا العيش قبل ما ينزل على الفته من حلاوته. وبقوم نازل بشويه فلفل اسمر اهم مش كتير، وشويه كزبره اهم، وشويه توم بودره. ما بقاش عيش محمص وبس، بقى عيش متبل يتاكل حاف اهو. وكده هو في مرحله التحميص بتاعه اهو. بديله كمان تقلبتين، ما بخلوش على البوتاجاز تاني بعد ما بينزل بالتوابل. ما بخلوش كتير. ليه؟ عشان التوابل ما تتحرقش اهو. اهو كده اتحمص خالص، بقى عامل زي الشيبسي بالظبط. الشيبسي المتبل ده يتاكل حاف، يتاكل حاف من غير ما نعمله فته. انا عندي العيال في البيت والله العظيم بياكلوه قبل ما ينزل على الفته اهو. وده شكله، ولو تشم ريحته، ريحته خطيره جدا اهو. شويه فلفل اسمر، شويه توم بودره، شويه موسكاتو صغيرين جدا، وشويه كزبره. وكده ايه خلص معانا. وبنقوم نازلين فيه طبق على جنب لغايه ما نخلص صلصه الطماطم اللي احنا هنعملها للفته اهي. طيب بنقوم جايين تاني في نفس الطاسه على النار، وبنقوم نازلين بحته زبده. بنستناها برضو لما تسيح اهي. بنستنى عليها شويه لما تسيح. دلوقتي احنا بنعمل صلصه الطماطم اللي هنحطها على الفته. والله لو عملتوا المواصفات دي بالظبط هتاكلوا طبق فته ما اكلتوهوش في حياتكم. طيب حته الزبده ساحت. بننزل بالثوم بتاعنا حسب مقاديركم في الثوم. اللي بيحب الثوم يكتر الثوم. هو عامه الفته بتاعت اللحمه او بتاعت الكوارع بتحب الثوم الكتير اهو. وبنحمر الثوم، بنحمره كويس قوي. وزي ما انا متعود وقلت لكم قبل كده ان انا لو بعمل مثلا لحمه بنزل بمرقه لحمه، لو بعمل فراخ بنزل بمرقه فراخ وبحمرها مع الثوم. انا متعود احمر المرقه مع الثوم او البصل اهو. اهو وزي ما قلت لكم هي طعم الفته بيبقى في الثوم ها، وبيبقى في الخل. ونحاول نكتر الثوم شويه عشان هو اللي بيدي للفته طعم حلو اهو. في بنعز ما احنا بنحمر الثوم ننزل برضه بشويه فلفل اسمر
مش كتير عشان خاطر الاولاد عندي في البيت ما بيحبوش الفلفل الاسمر الكتير. اه اه انا متعود في الفته وده اختياري، اللي عايز يعمله يعمله، اللي مش عايز يعمله براحته. بحط شويه كزبره. كزبره على الفته محمد؟ ايوه انا بحب الكزبره على الفته مع التوم بالظبط. وبرضه بحمرها مع التوم والفلفل الاسمر والمرقه. طبق فته يعني لو اتعمل زي ما انتم شايفينه كده والله هتسيبوا اللحمه وتاكلوا الفته. اه وبقوم جاي نازل بالخل اهو. وبقلبه كله في بعضه. تمام كده. بقوم جاي نازل بالشوربه بتاعتنا اللي احنا عملناها صبحه اهي. وبحطها على البوتاجاز تاني ماشي. وبجاي بقوم نازل بعصير الطماطم بتاعنا. انا بحب اعمل صلصه الفته تقيله شويه يا جماعه، ما بحبهاش خفيفه. ادي واحده وادي التانيه. طيب في سر بقى عايز اقول لكم عليه. في ناس كتير عندي سواء من قرايبي او من صحابي كلوا الفته ديت عندي في البيت وعايزين يعرفوا ايه السر اللي بحطه مع الفته بيخلي طعم الفته دوت مختلف تماما عن اي طعم فته كلوه في حياتهم. بصوا يا جماعه، ده برطمان عندي بجيبه اهو، هقربه لكم شويه من الكاميرا. اسمه بيستو. هو هنا معروف في اوروبا البيستو. ده عباره عن بازيليكوم اللي هو الريحان والبارميزان ومعاه زيت زيتون وبيتضربوا مع بعض. يعني ريحان بارميزان وبيتحط عليه زيت زيتون بيتضرب مع بعض وبيتضربوا مع بعض بالهاند ميكسر. وبقى جاي بقوم جاي حاطط منه معلقه والتانيه انا بحب اكتر منه والتالته. ده هو سر خلطة الفتة عندي أو الطماطم، صلصة الطماطم بتاع الفتة اللي بعمله. وكانت ناس كتير قوي كلت عندي فتة في البيت، أقسم بالله أقسم بالله، يعني سواء قرايب أو صحاب وما يعرفوش إيه هو السر اللي أنا بحطه على صلصة الطماطم بتاعة الفتة ديت. ودلوقتي أنا قلت لكم على السر أهو. وادي كده كده حاجة معروفة يا جماعة. جربوا مع صلصة الطماطم تحط شوية ريحان، سواء ريحان معجون زي دوت، ها، او ريحان تجيبوه تقطفوه كده وتحطوه على صلصه الطماطم من فوق. الريحان بيدي طعم خطير خطير للطماطم ماشي. طيب هي كده خلصت، هي كده خلصت، بس هنحطها على البوتاجاز لغايه ما تتسبك شويه كده 10 دقايق ونرجع لكم تاني. طيب حبايبي ادي صلصه الطماطم معانا بعد ما خليناها 10 دقايق على البوتاجاز. هنعمل ايه بقى؟ هنحضر طبق الفته باللحمه. هننزل بالرز بتاعنا. الرز بتاعنا طبعا احنا بنعرف نعمله كلنا، الرز الابيض الجميل ده اهو. بنجيب صينيه عندنا في البيت مدوره كده او اي صينيه مش اشكال، وبننزل جواها بالرز كده. بسم الله الرحمن الرحيم. والله في ناس كتير بتعمل يعني اشكال مختلفه للفته. في ناس بتحط العيش الاول وبعد كده الرز وبعد كده الطماطم عليه. يعني حسب ما انتوا عايزين. اه هو كده كده في الاول وفي الاخر بيطلع طبق فته، يعني ما فيش اختلاف في الموضوع. اهو بنحط رز وبنفرطه كويس في الصينيه زي ما انتم شايفين اهو. اهو كمان معلقه.
تمام كده. وبنقوم جايين نازلين بالعيش بتاعنا المحمص الجميل ده، مالين بيه الصينيه طبعا اهو. لو تطبقوا المواصفات اللي انا قلت لكم عليها النهارده صدقوني هتاكلوا طبق فته ما حصلش. العيش يعني من ريحته يتاكل قبل ما نحطه على الاكل. اه والله. اه. وبنقوم جايين نازلين بالطماطم، صلصه الطماطم بتاعتنا اللي ريحتها بصراحه تجنن دي، يعني الواحد بس يشمها يشبع. تقليبه في تقليبه كده بنقوم جايين بسم الله الرحمن الرحيم مسقين طبق الفته كده اهو. زي ما انتم شايفين اهو. بنسقيها من كل حته فيها، من جوه ومن بره اهو. وبنقوم جايين نازلين باللحمه بتاعتنا فوق طبق الفته اهو. وده كان الطبق بتاعنا النهارده يا جماعه، زي ما انتم شايفين كده طبق فته باللحمه بتاعتنا زي ما انتم شايفين اهو. تمام كده. طيب حبايبي، يا رب يكون المنيو بتاعنا عجبكم النهارده، طبق الفته. انا عارف ان اي بيت في مصر او اي ست مصريه بتعرف تعمل الفته، بس انا يعني حبيت احط شويه يعني حاجات خفيفه كده عليها وزيادات، زي ما قلت لكم اللي هو البيستو ده اللي بيدي طعم مختلف خالص للفته، اللي هو البارميزان مع الريحان وشويه زيت زيتون وبيضربوا بالهاند ميكسر، او ما لو ما عندناش الامكانيات ديت خالص بنجيب شويه ريحان سواء فريش اوراق ولا جاف، وبنحطه على الطماطم، صلصه الطماطم من فوق وبيتطبخ شويه بيدي ريحه وطعم من لصلصه الفته خطير جدا. والله انا في ناس عندي كلت الفته ديت ما تعرف ايه هو سر الطعم الجميل اللي في الفته دوت. فانا حبيت يعني اقترح النهارده الاقتراح دوت واعمل فيديو للفته عشان تعرفوا انا بعملها ازاي. يا ريت لو تتبعوا التفاصيل دي بالظبط وتعملوها وتاكلوها فعلا هتعجبكم اه والله. ويا ريت لو عملتوها وعجبتكم تكتبوا لي في التعليقات اذا كان الطريقه ديت عجبتكم للفته ولا لا. وارجو دعمكم ليا يا رب على اليوتيوب وعلى التيك توك رجاء وليس امرا. وارجو منكم اعاده نشر الفيديو عشان الناس كلها تشوفه. وكل سنه وانتم طيبين بعيد الاضحى، واشوفكم ان شاء الله في حلقه جايه ان شاء الله. السلام عليكم.